السلام عليكم، شلونك اخوي؟ اخوي. شلون صحتك؟ أهلا السلام وسهلا. عليكم، شلونك قلبي؟ شلون صحتك؟ حبيبي. شو اسم هذا المكان بلا زحمة عليك؟ هذا باب المطار. باب المطار. اكو صيدليات هنا بلا زحمة؟ هي موجوده هنا قريبه من هنا وراك. بعد قلبي، انا حالتنا كلش تعبانة بالبيت. والبارحه ايدي انكسرت ومحتاج بس اخذ فلوس مال علاج، اريد اچبسها وما بقى لي فلوس بالبيت. وين اهلك؟ انا من كركوك، بس ايدي مكسورة وفلوس ما بقى لي، اريد بس 10,000 حق علاج. احنا بخدمتكم. بعد قلبي، والنعم والله من العظيم. عندك. والنعم من عندك. احنا ما تقصر. بخدمتكم اخوي. فدوى القلب. يعني انت ايش قد محتاج؟ والله بكيفك، اللي يطلع من ايدك، لان فلوس ما بقى لي وايدي توجع، ما اقدر انام الليل كله من وراها. حالتنا كلش تعبانة وانا اشتغل عماله. اي والله ماكو غير الجيش العراقي. والله عمي احنا خادمين، الكل طيب. فدوى القلب. الله شاهد. اي والله اذا تقدر هل يطلع من ايدك عمي تساعدني. صدق كذب، انت لا تقول محتاج. رحم الله والديك. انت بالعراق هنا لا تقول محتاج. والنعم من عندكم. والله العظيم. وكي والله سوى عليك زحمة لان ايدي موتتني، الله شاهد. 3 4 هواية هواية ريس. 4 الله عليك. 5. هواية والله. لا عمي، لا. ما تكلف 5000. مش والله. اخوي، هاي 50,000 ولا تقول محتاج بعد. رحم الله والديك. ماشي، والله انت والنعم. عراقي. والنعم من عندك. حبيبي، واحنا بخدمتكم. والنعم من عندك والله. والله ما العظيم. تقصر، على راسي. يعني صيدلية قريبه منا؟ هاي منا صيدلية هنا. ممنوني والله، تعيش، رحم الله والديك. حبيبي حبيبي. الصيدلية اللي قدامي. قدام؟ من جسر عرفه عندنا شوية قريب. اي والله ممنون من عندكم. حبيبي، بخدمتك الله والديك. احنا. الله ممنون. ما بي حياتي. غير العافية. تسلم حبيبي، تعيش. ما بي غير تسلم العافية. حبيبي، رحم الله والديك. الله يا حياتي. بالقلب حبك يا وطن ظل غالي، السما تلق وانت راسك عالي.